لأن أصعب شيء في الخلق الحسن أن يكون مع أهلك. ولذلك لا كثير من الناس لا يطيقون حسن الخلق في داخل البيت، كما يقول بعض الناس: في خارج البيت عسل وفي داخل البيت بصل. في خارج البيت يتبسم للناس ويا حبيبي ويا أخي، وإذا أخطأ عليه قال سامحك الله سامحك الله. وأول ما يدخل البيت ويرى غلطا من المرأة: يا كذا أمك فعلت وأبوك فعل لأن ما في تكلف، يزول كل شيء في البيت، فلا يبقى إلا حسن الخلق فعلا. فمن أحسن مواطن التدريب على حسن الخلق في البيت، لأنك إذا استطعت أن تقيم الخلق الحسن في بيتك ثق يقينا أنك ستقيمه خارج بيتك، ولا عكس.